احنا الآن على اللايف. مساء الورد حبايبي، كل عام وانتم بخير. يا رب يكون شهر خير وبركة وصحة وسلامة عليكم. إن شاء الله يكون صوتي واضح بالنسبة لكم. اليوم حبيت أتناول بهذا اللايف موضوع كلش حلو وكلش مهم. الموضوع له علاقة بالتعامل مع التجارب، له علاقة بالتعامل مع التجارب الأليمة خصوصاً. وباللحظة اللي انتبهت على هذا الموضوع تغيرت حياتي وصار عندي نوع من النقلة بالوعي. الموضوع هو طبعاً اسمه الإيجو، بس أكيد الاسم غريب عليكم، بالعربي ممكن يسموه الذات الزائفة. وحبيت اليوم أستضيف شخص كلش قريب لقلوبنا كلنا، مستشار الصحة النفسية الدكتور أحمد عمارة، راح يكلمنا أكثر على هذا الموضوع وشلون احنا ممكن تتحسن حياتنا للأفضل بمجرد مراقبة هذا الموضوع. ربنا يخليك يا رب. أشكرك أهلا شكرا دكتور. جزيلا، وإن شاء الله يعني بإذن الله تبقى حلقة مفيدة جدا لكل اللي بيشوفنا وتعمل نقلة نوعية في حياته إن شاء الله. إن شاء الله. طب دكتور، شوية الاسم غريب، أنا آسفة دا أطلع من هذا السايد لأنه عندي اللايف هنا دا يطلع بتليفون ثاني. تمام، خدي وقت. منور دكتور. ربنا منور يخليك يا رب، ده مواقع نورك، التواصل ربنا يخليك يا كلها. رب. ربنا يخليك يا رب. طبعا يحبوكوا هواية المتابعين وأنا لأن كل ما أحط بحبكم كل شيء على شهواية الدورة مالتك. لكل أهل العراق. الله يحفظك دكتور. شنو يعني إيجو؟ شوية المصطلح غريب أو الاسم صح، غريب. خليني أقول معلومة كده عشان في ناس بيلخبطوا، وأنا دايما بأكد إن أي حد اللي بيمشي ورا المعلومات المجانية للأسف ممكن يكون بيلخبط لما يكون مش متأكد من مصدرها، لأن للأسف الشديد في معلومات كتير متداخلة وفي تطورات حصلت في علم النفس على فترات ومناهج كتير، وبالتالي في مدارس مختلفة لعلم النفس. فأنا هقول مقدمة في دقيقة الأول عشان تبقى الرؤية واضحة، وبعدين هدخل في المعنى اللي نقصده بالإيجو. ان في عالم اسمه فرويد من اشهر علماء النفس، في بداياته قسم الانسان لثلاث مراحل او للنفس، حاجه سماها الانا والهو والانا والانا الاعلى، فبيسميه أوكي. الايجو والسوبر ايجو. ففي ناس كتير فاكرين ان اللي احنا بنتكلم عنه الان بمسمى الايجو هو الايجو اللي يقصده فرويد، مع ان الاتنين ما لهمش علاقه ببعض نهائي. وبالتالي هقول معلومه اي حد بيسمعني يركز فيها. إذا وجدت شخص في المجال بتاعنا الآن، في مجال الوعي أو التنمية الذاتية، بيستخدم الإيجو وبيقول إن ده اللي سماه فرويد، اعرف إن هو مش بيتكلم عن الإيجو بتاعنا، وبالتالي معلوماته مش هتكون حقيقية أو دقيقة. النقطة المهمة بقى إن إحنا بنقول كلمة إيجو، ويمكن في علماء كتير اختلفوا حواليها، وأنا بستشهد بكلمة رائعة قالها وين داير الله يرحمه، وهو أحد أساتذتي اللي أنا يعني نهلت من على إيديه معلومات غاية في الروعة وعمل لي طفرة في حياتي. قال إن الإيجو اختصار EGO Edge God Out، يعني طلع ربنا من المعادلة. EGO Edge God Out، طلع ربنا من المعادلة، معناها الإيجو. هشرحها بصورة أبسط شوية. احنا ربنا سبحانه وتعالى خلقنا، والمفروض ان احنا مطالبين بالتزكية. وانا هقول قصة يمكن حصلت لي 2008 2009. كان عندي محاضرة ايام صناع الحياة مع الدكتور عمرو خالد، وكنت بتكلم مع الشباب عن الموضوع بتاع الانا والكبر والايجو والكلام ده. وبعد ما خلصنا كان احد علماء الدين موجودين، فدخلنا في نقاش، والنقاش كان كالتالي: ان الانا دي حاجة منبوذة، وان ده من الكبر، وان المفروض نستعيذ ربنا من الانا. فانا قلت له الكلام ده مش حقيقي. للأسف اللي بيقول الكلام ده هو بيعمل مصيبة كبيرة، لأن الأنا شيء أساسي، ولازم يعني الإنسان بيضيع في حياته لو ما بقاش مدرك هو مين. احنا عندنا مشكلة ما بين لما أنا أقول أنا، وأنا بحب أسأل الشباب أقول لهم لو أنت بتقول أنا أنت تقصد إيه؟ هو ده اللي عامل مشكلة. وأنا هخلص القصة وهدخل شوية. فقمت قايل ما فيش حاجة اسمها أعوذ بالله من كلمة أنا. لا يوجد نص ديني في الدين كاملا بيقول أعوذ بالله من كلمة أنا. راح الشيخ قايل لي إزاي؟ ده سيدنا محمد استهجن منها، ولما كان حد بيخبط عليه وقال أنا، ما قال أنا وقالها بصورة فيها استهجان أو فيها رفض. قلت له ما هي دي المشكلة.
وكررت الكلمة اللي بقولها كتير، الدين هو النص، وفهم البشر للنص مش دين. مم. القصة ان كان واحد بيخبط على الباب على الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال له من بالباب؟ فاللي بره قال انا. هو انا عرفت انت مين؟ ايه انا دي؟ ما تقول انت مين. فهو صح. استهجن ان الشخص قال انا وما قالش اسمه. مش معنى كده ان انا وحشه، فاخدوا القصه وكأن الرسول صلى الله عليه وسلم رفض كلمه انا. ولكن بالمقابل هتلاقي الرسول نفسه كان بيقول انا النبي لا كذب، عادي ما فيش مشكله. لما كانوا الصحابه أنا كانوا النبي مره لا قاعدين، كذب، أنا ابن عبد المطلب، كان ايوه بالمعارك دائما. لما صح. صح انا النبي لا كذب، خلاص ما فيش مشكله. لما الصحابه كان مره الرسول صلى الله عليه وسلم جالس معاهم وسالهم مين اللي طلع صدقه اليوم؟ ام سيدنا ابو بكر قايل انا. طيب مين أوكي. اللي زار او عاد مريضا اليوم؟ قال انا. طب مين كذا؟ قال انا. ما قالوش اعوذ بالله من كلمه انا. وبالتالي في التراث الديني كلمه انا منبوذه، فده خطأ رهيب. المشكله بقى ان بعض الناس اللي عندهم التراث ده متأصل، لما بيسمع المعلومات اللي احنا بنقدمها في علم النفس او في التنمية الذاتية، فبيفهم الايجو على انه الانا. فانا عايز اقول ان ده فهم خطأ، فهم مبني على التراث اللي في ذهنك. طب ايه بقى كلمة انا؟ لما انا بسأل طب حد شلون بقول له نفرق؟ دكتور ايوه قلت هو أنا والأنا الأعلى، صح؟ حلو ايوه. شلون انا نفرق؟ دي شنو تقسيمة الإيجابي شنو فرويد. السلبي؟ انا هركن تقسيمة فرويد شوية، ممكن نتكلم فيها بعدين، مش مجالنا النهاردة. لان أوكي. الايجو اللي احنا بنقصدها في الحلقة دي غير بتاع فرويد نهائي. خلاص، احنا بنقصد ايه لما انا اقول انا؟ هسألك سؤال، لو انت النهارده يا سهير بتقولي لي انا، هقولك تقصدي ايه بانا؟ مم. اللي بيسمعني يركز معايا دلوقتي، لما انت تكون بتقول انا تقصد ايه؟ انت بالنسبة الجسم؟ إلي أقدر أجاوبك، ما أعرف، خليني طب يلا، أختبر لما نفسي. تقولي انا معناها ايه؟ أني ايوه بالنسبة إلي أنا ايوه عقل حلو وروح وجسد. كويس أوكي. أما الإيجو فهو شيء ينشأ وياي، آه، كشيء تراكمي، بالتربية ممتاز. ينشأ، خلاص بالتجارب ينشأ، احنا فهذا شيء دي آخر يمكن، غير سهير. الله عليك، احنا صح؟ بس يمكن. هو موجود. طيب انت قربتي من الاجابه شويه، أوكي. وانا هعمق فيها اكتر. يمكن دي بنتكلم فيها في الكورسات المتقدمه، اللي هو انت الحقيقي. حتى يمكن من كورسات الطاقه فما فوق بنتكلم انت الحقيقي. يوم ما تقول انا لازم تكون واعي ايه المقصود بانا. الايجو ان انا اكون شايف انا حاجه تانية. يعني لو انا قلت انا احمد عماره، ده ايجو. لو انا قلت انا المتخصص في علم النفس اللي دارس سيكولوجي بتكلم عن شهاداتي، ده ايجو. لو انا بعرف نفسي باسمي، ده ايجو. يبقى كده حصل لي خداع، دي الذات المزيفة. ليه؟ لأن قبل ما أبويا يسميني أحمد كنت أنا برضو، بس مش اسمي أحمد، كنت أنا الحقيقي وأنا لسه مولود من بطن أمي، ده أنا. بعد كده حطوا لي اسم، فلو شفت نفسي الاسم ده ايجو، هتخدع. لو شفت نفسي عيلتي، ده ايجو. ما انا مصري، انا سعودي، انا من عيلة فلان، انا من عيلة عمارة آل عمارة، انا من عيلة كذا، ده ايجو. لو شفت نفسي نجاحاتي، لو شفت نفسي مهاراتي، لو شفت نفسي جنسيتي، لو شفت نفسي جنسي، انا راجل، انا ست، كل ده ايجو. ليه؟ لان ده مش انت الحقيقي، فدي خدعة. طب امال انت الحقيقي مين إذا قلنا أنا وايه؟ الإنسان، عشان مقبول انا يمكن عندك؟ هدي هقول بس معلومة تسهل الدنيا اكتر. لو عايز تعرف انت الحقيقي، غمض عينك وتخيل نفسك بتموت. سيب الجسد، سيب ممتلكاتك، سيب عيلتك، سيب جسمك، سيب اسمك. اللي هيطلع يقابل ربنا ده انت الحقيقي. الله، وبالتالي جميل جدا. معظم الناس اللي بيقولوا انا هم واقعين في الذات المزيفة، يقصد حاجة تانية من الايجو دي. فبنقول انتبه، لو انت شايف نفسك انا وانت بتقول انا شايف الذات المزيفة دي، هيطلع عينك وهتعاني معاناة رهيبة جدا. يعني هديكي مثال قبل بسيط. المعاناة، هديكي مثال ممكن بسيط. ممكن أسأل سؤال قبل ما نربط بين الإيجو والمعاناة؟ طيب اتفضلي. قلت دكتور إنه الرسول كان يقول أنا النبي ولا كذب، تمام صح؟ صح. في ناس مثلا يقول لك أنا الأول في مجالي. ممتاز. أوكي. طب هذا مو إيجو؟ طيب حلو سؤالك ده. لو انت النهارده سألتيني وقلتي لي
انت طالع معايا النهارده بصفتك ايه؟ فهقول لك انا طالع عشان انا متخصص في علم النفس. صحيح. حلو. فانا هنا استخدمت الذات الجديدة اللي هي بتبين ان المجال اللي هتكلم فيه هو اللي متميز او يعني اقدر اقول مرتبط بالمجال اللي هتسأليني فيه. انا النهاردة طالع بصفتي متخصص في علم النفس، بس ده مش انا الحقيقي. اوكي. انا الحقيقي لما هقف قدام ربنا مش هقوله بتاع علم نفس، انا عبد من عباد الله، ده انا الحقيقي. لما انا النهارده، ودي حته مهمه جدا، لما انا النهارده اكون، ودي وركزي فيها كويس قوي، لو انا النهارده قاعد بتعامل مع ابني وشفت انا الاب وهو الابن، الذات المزيفه دي هتخليني اتألم لو حصل له حاجه واعاني او اسيطر عليه او اكبته. لكن لو نسفت الذات المزيفه وشفت ان انا عبد من عباد الله وهو عبد من عباد الله، زميلي في الاختبار ولكنه في الدنيا واخد دور ابني، سأدرك انا الحقيقي، فهحمي نفسي من اشياء كتير بيحصل فيها معاناة. زي ما بس سيدنا بهالحالة ابراهيم. دكتور احنا، نعم، قولي. شنو بقول زي ما المثال اللي سيدنا ابراهيم ادرك عليه ان السلام؟ هو عبد من عباد الله وابنه عبد من عباد الله، فلانه شايف الصورة الحقيقية، انا ممكن اذبح، ايه المشكلة؟ انا شايف ان انا ممكن اذبح لان كل ده في الاخر فيك. اللي انا هذبحه انا بذبح الجسد، لكن هو الحقيقي هيطلع عند ربنا وانا طالع عند ربنا تاني. فانا مدرك الانا الحقيقي مش الانا المزيفه. لو انا النهارده طيب. واحد جه يشتمني، انت مثلا ممكن حد يكون معانا النهارده على اللايف، ايه يا عم الكلام الفاضي ده، انت مش فاهم، انت تافه. اوكي، لو انا شايف انا الحقيقي، ربنا شايفني بقدم المعلومة وشايف انا بقدمها ازاي، مش هتأثر. لكن انا المزيفة هتجنن، ده بيهني، ده بيشوه صورتي لاني مخدوع بالانا المزيفة. طيب، هذا ينفي حقنا بالفخر بالإنجاز؟ وأنت تعبت، هي الأنا اللي سببت لك والجهد حلو مال أنا هو اللي سؤالك ده قوي يا سهير، احييك. بصي، المذيعين ليهم التركات خجلتني. بتاعتهم، لا بجد. المذيعين ليهم اسئله التركات بتاعتهم، ما شاء الله عليك. لو انا النهارده كلمه انجاز ده مسمى، انا النهارده ممكن اعمل فايل تافه يبقى عليه 1,000,000 2,000,000 فولور ولا متابع، فاحس ان انا عملت انجاز، فاقول انا فخور بالانجاز بتاعي، ده ايجو. كسبت فلوس كتير فاقول انا فخور بالانجاز بتاعي، ده ايجو. عملت بيت فخم فانا فخور بالبيت بتاعي، ده ايجو. جبت عربية، عملت حد، كل ده ايجو. طيب الانا الحقيقية اللي انا قدمته ده فاد كام انسان، وربنا شايف القيمة اللي انا قدمتها، ده الفخر الحقيقي. فانا الحقيقي لما اكون بقدم شيء هبص في الفاليو، القيمة اللي ستصل الى البشر. فانا هنا هشوف ربنا شايفني ايه. يعني نقدر نختصر ببساطة، انا الحقيقي يعني لما غمض عيني ربي والملائكة شايفين ايه. انا المزيفة شكلي ايه قدام الناس، هدمر الدنيا. اوكي، معناته انا لي الحق بالفخر والاعتراف بانجاز الانا مالتي اذا انا قدمت قيمه. ليا الحق بالفخر عندما أكون بعمل شيء valuable ذو قيمة هيعمل نفع للبشر، وفخري من صورتي أمام الإله، مش صورتي زين. أمام نفسي ولا صورتي أمام البشر. اكيد المتابعين من سوينا اعلان هم حبوا فكره الربط بين الايجو والالم، وشلون الايجو وي آه سوري. الإيجو بيحاربنا، شفتي؟ الإيجو وقع لك الموبايل. انا طيب، اسفه، ام لا فيري بالعكس عادي، نيو. اظبطي الكادر بتاعك. وانا انا دلوقتي فول سكرين، ممكن اكمل شويه لغايه ما تظبطي الكادر وتطلعي معانا. فيبقى انا مهم اكون مركز بقى ان مش كل كلمه طبعا الصوت شويه انا راح بقولها. بالنسبه لي. صوتي رايح بالنسبه لك؟ لا هسه اوكي، طيب انا خلاص، اسفه، سيبيني اتكلم لغايه ما كلش تظبطي اسفه. الكادر وبعد كده هنطلعك تاني. تمام. فلما اي انسان يقول انا لازم يراجع حساباته. وانا بقول انا اقصد بيها ايه؟
اقصد بيها التكوين الذهني اللي اتحط على مدى حياتي، كشكلي كطولي كجسمي كجنسيتي كأسرتي، ولا لما بقول انا هي الصورة اللي ربي شايفها، اللي هي الصورة الحقيقية مش اللي الناس هسه بيوصفوني اوكي. بيها. انا عايزك تكوني في النص شوية بس. ظبطي الكادر بتاعك في النص. يا سلام عليك، ممتاز. طيب يلا طيب. اوه ماي يلا، الحمد لله جاد. على السلامة، كفارة زي ما بيقولوا. اتفضلي، الكادر كده زي الفل، اتفضلي. شوف هذا الوضع. اه مم. تمام، هو ممتاز. مشكلة المكان الآن بي كثير قلاقيل. اه I hope it's fine. لا حلو، ممتاز جدا. زين. اتفضلي. نسيت والله السؤال مالتي قبل ما نربط الإيجو بتجارب الألم اللي هو كان يعني توبيك كلش مثير بالنسبة للمتابعين ومن خلال رسائلهم. أريد أعرف شلون يتكون الإيجو، شلون تتكون هذه الذات الزائفة. ممتاز. ال... خليني هقول كلمة عميقة شوية وعايز الناس تركز معايا. الإزازة دي، خلاص عشان ما بقاش بعمل بقى إعلان، أهي إزازة أهي. الإزازة دي لو أنا حطيت فيها كاميرتين، كاميرا يمين وكاميرا شمال، وحطيت فيها سماعة يمين وسماعة شمال، أو قصدي مايك أوكي. يمين ومايك شمال، حلو، مم. وبعدين حطيتها كده قدامي، خلاص، مم. وقمت أنا لابس نظارة. النظارة دي هتخليني أشوف بالكاميرتين اللي في الإزازة، حلو كده، مم. مم. وحطيت سماعات يخلوني أسمع بالمايك اللي في الإزازة. بعد فترة هتوهم إن أنا في الإزازة. يعني إذا هو الإزازة، وهم. ما أنا هقولها الإزازة لو اتحركت يمين اتحركت شمال هبقى أنا باخد الصورة منها، فأنا هنسى أنا الحقيقي وهتوهم إن أنا في الإزازة. عشان كده من بنقول للناس يخلينا دايما ندخل هذا الوهم؟ يعني اللي مثلا خلانا الأهل، ندخل الوهم ده التجارب. نقدر نسميه التجارب الحياتية، البيئة اللي الإنسان اتربى فيها، المسلسلات، الأفلام، يعني مثلا لو الأب بيربي ابنه هيشوفوك إزاي، هيقولوا عليك إيه، فيبدأ يكون صورة إن أنا هو صورة الناس عني. ما هو الإيجو لايرز، طبقات. في ناس إيه. شايفة إن أنا صورة الناس عني، فده بيتجنن ويتألم لو صورته اتشوهت قدام الناس، هيقولوا عني ايه، فهو حريص وأسير وعبد صورتي قدام الناس. في الإيجو بياخد شكل تاني، إن أنا طب شكل صورتي جسمي. أمام نفسي بعد ممكن تكون وهم. ما هي وهم، أنا عشان كده بقول الإيجو في تو ليفلز، صورتي أمام نفسي وصورتي أمام الناس، بسميه إيجو نمبر 1 إيجو نمبر 2. والصورة الأصلية أوكي. الحقيقية هي إلهك شايف إيه. وهدي فيهم كذا مثال عشان تبقى الرؤية واضحة. الإيجو أمام الناس ممكن يتجسد في إيه؟ أنا شايفيني إزاي، بتكلم إزاي، فتلاقيه الشخص وهو عمال يتكلم مركز، هطلع كلامي حلو، أدائي حلو، هيبقى أسلوبي رائع، فيبقى مشغول بشكله قدام الناس، ده إيجو. فلو حد قاله على فكرة أنت أدائك النهاردة ما كانش كويس، يتألم ويتضايق ويقعد يبرر، لان ده الايجو، هو شايف نفسه من صورتي امام الناس. وده بيكون حساس جدا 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 لاي حد يقول كلمه سلبيه عليه، ولو حد علق عليه سلبي بيتجنن ويتنرفز وبسرعه عايز يشيله، مش عايز حد يشوفه، عايز إيه. يخبي، هذا عايز يصير يداري. الإيجو مالته عالي كلش. ايوه، معناها ان هو طيب. كلمه ايجو عالي معناها انه بقى معمي تماما عن صورته الحقيقيه، عن انا الحقيقي، ومشغول بالصوره المزيفه الناس شايفين ايه. بيطلع في صوره زين. تانية، اللي انا شكلي بشرتي، انا فاكر ان انا هو شكلي، هو شكل جسمي، وبالتالي لو جسمي تخن شويه بتخض ومش عايز اطلع، مش عايز ابين نفسي قدام الناس، ده صوره من صور الايجو. او انا فلوسي، لازم اكون طالع مبين ان انا معايا إيه. فلوس، ما اقدرش اطلع بحاجه ما هياش ماركه، ما اقدرش اطلع بحاجه رخيصه، فانا الحته دي بالنسبه لي بتجنني، لان انا شايف ان انا صورتي، او إيه. انا بيتي، انا عربيتي، او بعض الناس وبنسميه بقى برضو قدام الناس الايجو العلمي. بمعنى، والايجو شلون؟ العلمي ممكن يطلع في شكل ديني او في شكل اكاديمي.
الايجو الديني مثلا ان انا ابدا اخد البرستيج بتاعي، البس الشكل معين، انا عاوز الناس تشوفني صاحب الفضل العلامه العليم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايها صح صح. الاحب، واخد وهذول صياغه هواي. معينه وشكل معين عشان يتقال ان ده واو، ده الشيخ الفلاني او الفاهم. او الايجو الاكاديمي ان انا ابدا اتكلم واقول اسماء تقيله بالانجليزي، واقول اسماء ابحاث، واقعد اتكلم كلام تفصيلي الشكل الاكاديمي عشان يبقى شكلي واو. طيب فابقى دايما طيب. خايف من الصوره دي. هنا بس ركزي بس معايا دقيقه واحده، ده اوكي. جزء واحد من الايجو اللي هو الايجو امام الناس. ايه. في بقى ايجو بقى مختفي شويه، الايجو اللي بيني وبين نفسي، انا الواعي، انا الفاهم وهم مش فاهمين، ده ايجو. وده بيحصل لبعض الناس لما يدخلوا يعرفوا معلومات ويبدأ يطلع يا جماعة أنا اللي فاهم. بس راقب دكتور انه بهالمرحله اللي يعتقد انه هو علامه راح يسقط، صح؟ لانه هو ما تعلم كل شيء، لانه لأنه العلم ما له اتخدع. حد. احنا كنا خدعه بندرس انه اني زمان، افهمه. كنا امم بندرس زمان في الأزهر إن الإنسان أول ما يتعلم معلومة يبقى شايف نفسه لسه مش عارف، وعمال يعني يقرأ ويدرس عشان يتعلم، فبيكون هادي وإنسان كده راقي في التعامل وخلوق. ايه. بيعدي من المرحلة التانية بنسميها ايه؟ انه يفكر انه بقى فاهم. من علاماتها ايه؟ ابدا انتقد فلان واتريق على فلان، ودول كذا ودول كذا، وبالتالي ابدا اذكر اشخاص بالاسم وابين قد ايه ان انا فاهم باني اظهر اخطائهم. دي المرحله الثانيه. المرحله الثالثه، هو إله ايضا علاقه بالحكم. صح، مو ما تحكم بحط على ليبل او احكم الآخرين هذا عليه. زين هذا مو زين، الله يعني عليكي. يقلبك إلى شخصية يقينية، أنت واثق أنه أنت أفضل، أو أنه أنت في مرحلة ما، وأنه هذا مختلف عنك، ربما هو غلط وأنت صح. صح، هو بيظهر في الايجو أوكي. الديني ان انا اللي باخد الهامات من عند ربنا، فتلاقي الشخص اللي بيعمل كده دايما يقول ربنا الهمني وربنا قال لي وربنا كذا، ويحس ان هو ملك كل العلم، ويبدا ينتقد الاشخاص الاخرين بالاسماء ويبين خطأهم عشان يبين ان انا الفاهم. دي المرحله رقم 2. او لو في المعلومات العلميه يبدا ينتقد فلان، ينتقد كذا، او في السياسه ينتقد الحكومات. يعني مثلا موضوع كورونا النهارده، الايجو العلمي طالع عند بعض الناس منتشرين الان، يا جماعه غلط، انتوا ليه بتعملوا كده، هيطلع كذا، ويبدا يبين انا قلت من زمان كذا كذا، شفتوا اللي انا قلته حصل. ده هاي من مال الايجو أنا العلمي. قلت من زمان، دي ايوه. منتشرة كتير يا دكتور. مش انا قلت أنا لكم قلت من لكم من زمان زمان. وقلت ان ده اللي هيحصل وقلت ان ده كذا، دي من الايجو صح العلمي بتبان على طول. يعني صح. مثلا اذكر مره كان في واحد النهارده بيتناقش معايا، فبيقول لي يا اخي هسالك سؤال. قلت له ايه؟ قال لي هي الحالات اللي بدات بتحصل في كورونا قلت؟ قلت له لا بتزيد. قال لي طب خلاص، يعني المفروض طالما هي بتزيد المفروض يقفلوا اكتر. قلت له مين قال لك كده؟ قال لي الطبيعي طالما الحالات بتزيد نزود الحجر اكتر، مش نبدا نفتح. قلت له لا انت مش فاهم. قال لي اصل في حد وقال اسم كده بيقول الكلام ده. قلت له ماليش دعوه باللي بيقول، الايجو ده بيخفي وبيعمل ناس. انا هسالك سؤال، شفت اللي حصل في ايطاليا؟ قال لي اه. قلت له اللي حصل في ايطاليا ان فجأة ما كانش فيه عزل والناس كانوا مستهترين، فبقى 15,000 20,000 5,000 4,000 في اليوم بيصابوا. مفيش مستشفيات، مفيش أسرة. انت عارفة، ودي حتة دي مهمة جدا اقولها، ان اللي بيجيله فيروس كورونا لما بيتحط على جهاز تنفس فيظبط التنفس بتاعه، فالمناعة بتاخد وقتها عشان تعالج. لو ما اتحطش على الجهاز ممكن يموت. صح فاللي صح. حصل ان اعداد كبيره جدا فجاه جالها المرض، ما بقاش في مستشفيات، فيكلموا الناس ما حدش بيرد عليهم، المستشفى بقت فل، فبقت ناس تموت في البيوت. اللي طيب حصل من الحكومات اللي واعيه ايه؟ طيب احنا نعمل عزل ونهدي الناس عشان نقلل سرعه الانتشار. في صح. التوقيت ده اخدوا مباني ضخمة جدا ومساحات شاسعة، وجهزوا اعداد رهيبة من الاسرة ومن المواد الاجهزة بتاعة التنفس الصناعي، وبقوا مهيئين لو النهاردة في 20,000 كل يوم احنا جاهزين. لما بقوا ممتاز. جاهزين طبيا يلا بقى نفتح، واحنا جاهزين زادوا، احنا جاهزين بالاسره، جاهزين بالمواد، المصانع كلها اتحولت، حتى اللي كانوا بيصنع ملابس اتحولت لحاجات طبيه، كمامات، مصانع كتير جدا عملت الاجهزه الطبيه دي، فبقت الاجهزه جاهزه، وبالتالي الحكومات خلاص الاجهزه جاهزه لاستقبال اكبر عدد من الناس، يلا نفتح بقى العزل تدريجيا. فهمت اقصد ايه؟ حلو. وبالتالي اللي عنده رؤية واضحة بيبقى شايف الصورة، اللي عنده الايجو العلمي بيبدأ يشوف انا اللي فاهم وانا اللي كذا. خلي بالك ده ليفل طيب رقم 2.
رقم 3، أول ما يبدأ العلم عنده يزيد والوعي عنده يزيد، يدرك إنه لا يعلم شيئا، وإن العلم أكبر 1000 مرة، وإن اللي عنده ده بحر. فتلاقيه بيسمع من كل الناس ويقول ربما هو عنده وجهة نظر مش عندي، ربما عنده معلومة مش عندي. فتلاقيه هادي، بيطلع على كل الناس، بيسمع كل الآراء وبيهدأ. لا بيهاجم حد، لا بينتقد حد، لا بيدعي انه فاهم، لا بيدعي انه عارف المستقبل. هو بينصح شلون انتصر على وبيقدم الايجو؟ معلومات. يعني شلون وصل هاي المرحلة وهو كان يعتبر انه بس هو يعرف؟ حلو، ما انا قلت شلون لك بقى، انتصر على الايجو؟ اللي عنده ايجو بيبدأ يشوف نفسي بقدر المعلومات اللي عندي. ودي من أكبر الخدع. الإيجو العلمي دمر ناس في الدين كتير، ودمر ناس من العلماء كتير. ليه؟ إني أبدأ أشوف نفسي بالمعلومات اللي عندي، بالعلم اللي عندي. ولو أنا سمحت للإيجو يخليني أنتقد، هتدمر، لأن الإيجو بيعمي. لما الإنسان يتعمي بالإيجو، لا يرى الحق حق ولا يرى الباطل باطل، لا يرى الصواب صواب ولا يرى الحاجة الخطأ خطأ، فيبدأ يتعمي ويضل الطريق. وبدل ما كان في حالة هدوء وفي حالة سلام وفي حالة، وركزي كويس قوي في الحتة دي، سكينة، يبدأ يدخل في حالة انتقاد وفي حالة سخرية وفي حالة تهكم، ودول اللي بيفعلوا الاستحقاق للتدمير الذاتي. أول ما أبدأ اريد أتهكم ارجع، على حد. اوكي، انا اريد ارجع لموضوع التدمير الذاتي، تفضل. لان هذا شيء كلش منتشر على فكرة. انا من الناس كان معي موضوع التدمير الذاتي لفترة، بس الانتباه له فرق وياي بحياتي كثير. ممتاز. فأنا كنت حابة بس أسألك بعجالة، إنه قرأت أني من دا أحضر لللايف وياك دكتور إنه هناك إيجو إيجابي وهناك إيجو سلبي، صح؟ الله يسامح اللي بيقول كده، مع احترامي وكويس ما قلتيش أوه. مين. الإيجو هو الذات المزيفة. ينفع أقول الذات المزيفة الإيجابية؟ الإيجو طيب، معناها أنا حاطط سؤال ماسك ثاني. عميني. سؤال ثاني. حلو. طيب، سؤال ثاني، خليني أصيغه بغير طريقة. معناته الإيجو كله أو الذات الزائفة هو مشكلة لازم واحد يراقبها. قبل ما أسأل إذا هاي الذات الزائفة ممكن يعني نتخلص منها بشكل تام، قبل هذا السؤال أريد أعرف أنا شلون أفصل بين إنه التصرف مالتي كلامي دا يطلع نتيجة الذات الزائفة لو نتيجة سهير الروح اللي يسموها الهاير سيلف in English. حلو. خلي بالك الهاير سيلف اللي هي عندنا في الدين الشخص اللي أصبح راقي وبقى من المحسنين. مو معايا؟ المحسنين مثلا. الله عليك. الروح، صوت الروح، ما هو ده. intuition اللي ماشي. هو احنا عندنا، خلينا صوت عشان القلب. عشان تبقى الرؤية واضحة. قبل ما نوصل مرحلة الإحسان وموضوع التنوير ممتاز. ومراحل المتقدمة، خلينا نبدأ إنه هذا صوت الروح الحقيقي، هذا تفكير واقعي، هذا تفكير صحيح مو ناتج عن الإيجو، هدي وبالتالي راح تمرين. ينتج عنا مشاعر صح وتصرفات صح. هدي تمرين شلون بسيط أعرف؟ الشخص يبدأ يعرف هو ماشي في أنهي تراك، وبعد كده نتكلم في الدرجات اللي هيوصل لها. أنا النهاردة داخل أعمل بيزنس، ودي مشكلة بيقع فيها ناس كتير قوي، ودي معلومة حقيقية في البيزنس. 50% من الشركات اللي بتفتح في البيزنس بتفلس وبتقفل في أول سنة، وبعد 5 سنين تقريبا بيقولوا 80 إلى 90% من الشركات بتقفل في 5 سنين، ما بتكملش. ليه؟ لأن معظمنا بيدخل إيجو ومش واخد باله. أنا داخل أعمل بيزنس عشان أكسب. يعني أنا يعني عندي كورسات عن البيزنس وعن المال، بقول لهم لو أنت بتعمل مشروع عشان تكسب ده إيجو وهتفشل. إيه؟ طبعا، لأنك أنت because you're نيتك not giving داخل. service، أنت ما الله. تقدم خدمة، ما أنا داخل آخد تقدم فلوس. فائدة. أوكي. فأول قاعدة في الإيجو إن أنا بفكر عايز أخد. الأنا الحقيقية لما أكون شايف نفسي يبقى عايز أدي، وواعي. وحتة مهمة جدا، أنا واعي إن إله الكون وعد إن ما تنفقه من شيء فهو يخلفه، فطالما أنا اديت هاخد. أقولك على سر، اللي عنده إيجو تلاقيه دايما وهو حزين، لو سألته حزين ليه، هو بيتكلم على الأخذ، ما بيديليش، ما بيعمليش،
ما بيسويليش، دايما ما خدش. عشان كده بقول ان الايجو سبب المعاناة، ان انا عايز اخد عشان احس بذاتي، لو ما خدتش بتدمر. ايه اوكي. فهمتي بس قصدي؟ لازم واحد يفرق دكتور. ما انا عارف. شلون تفرق انه هذا صوت القلب؟ طب انا هذا هسألك صوت سؤال، القلب، هذا مو ايجو. هسألك سؤال. يعني اقول هذا صوت القلب من يكون مركز على العطاء، من صح، يكون مركز على القيمة، من ممتاز. يكون مركز على المسج. بس صح. الايجو هو حالة تفخيم. شلون افخم نفسي، شلون طب اسوي ما نفسي يعني تيجي ندي موضوع. مثال على بس اللايف اللي ليش حاصل لا؟ بينا ليش ما النهارده؟ دكتور، نعم. ليش ما اني اذا مثلا جملت نفسي وسويت جيم ونحفت وحبيت اكون هيلثي وحبيت اكون حلوة، هذا ليش يعني؟ هذا ايجو ايجابي لا؟ لا لا، ثانية واحدة. امم انا لو بنحف نفسي وبجمل نفسي عشان الناس يشوفوني واو، ده بقى ايجو. وبيبان انه ايجو ازاي؟ بان انا ببقى ايه مخنوق ومتضايق وزعلان لاني لسه مش عارف اوصل للصورة دي. حلو. اذا شنو الصح؟ الصح اني الصح، اجمل نفسي لان اني الصح، احب نفسي واحب ما انا اكون هقول اهو حلوة الصح. نظر نفسي، صح؟ الله عليك. لا، الصح مم. ان احنا مأمورين بالاحسان، فانا القيمة العليا عندي الاحسان، فانا مأمور باني احسن، وبالتالي بعمل الاحسان لاني مأمور بيه. فانا دلوقتي جسمي مثلا، نفترض حد سمين وزنه، نفترض مثلا نقول، وعلى فكره حته خطيره جدا ربط الشكل بالوزن والكلام ده كله، دي بتكلم فيها بالتفصيل بعدين. بس اللي انا اقصده اوكي. ان انا حتى بسميهم عبيد الميزان، اروح لسيدنا الميزان اقف عليه عشان اكون سعيد، او سيدنا الميزان يخليني تعيس. حلو كده. اه والله، يعني اصبحنا اسرى سيدنا الميزان. اوكي وكل يوم صح اقف صح، عند لا سيدنا هذه الميزان هو علميا يقول لي صح. النهارده ده حلو ولا وحش. فدي مصيبه. المهم، فانا دلوقتي نفترض ان انا وزني 140 كيلو. حلو. وانا قررت النهارده امسك تراك الاحسان، فانا عارف ان انا شيء ووزني شيء، انا شيء وجسمي شيء، فمش مشكله. فانا النهارده، ركزي معايا كده، عايز اعمل حاجه خير، عايز اعمل حاجه مفيده، فانا هطلع اعملها بغض النظر عن وزني ايه. انا سعيد وانا ماسك تراك الاحسان، وهبدا كل ما انزل وزن معين انا واعي ان انا ماسك التراك، وانا ماسك التراك رائع. لكن اللي عنده ايجو، لا، انا دلوقتي مش هينفع اعمل دي الا لما اخس، مش هينفع اسجل الشيء ده لما اخس، مش هينفع اطلع للناس وانا بالمنظر ده، لانه بقى فبيبقى اسير البشر واسير الناس. فهمتي قصدي؟ اللي عنده ايجو يسأل نفسه، انا خلاص اللي انا بعمله ده في قيمة وفي شيء مفيد وفي عطاء، وانا واعي ان لازم ربنا هيرجعهولي، فانا بعمل، وركزي معايا، بأنفق وانا مش منتظر المقابل، لانه واعي انه هيجي، فبيجي لي من حيث لا احتسب. اللي عنده الله ايجو، حلو. انا سمعت ان لازم انفق عشان اخد، فهو yeah. بالعمق عايز ياخد، فيبدأ يعمل الانفاق كأنه رشوة. انا بحب اسميه نصيحة انت نصيحة بتنفق ولا للي يريد رشوة. ينطي من باب الايجو، لا ينطي. صح، يحمي نفسه، والله العظيم. يحمي نفسه لانه بيدمر نفسه وبيتألم. يس فهمتي يس. قصدي؟ وبيكون متألم وهو مش واخد بالي، هو امم مش واخد باله اقصد، فيبقى حياته كلها متألمة وهو مش منتبه. وحتى لما بيسمع عن العطاء، يمكن وانا بركز في الايجو، عشان كده انا حاطه في اول كورس من كورساتي، ان انا الايجو اللي مش مدركه بيدمر نفسه حرفيا. انت عارفة يا سهير ان في ناس بيدخلوا الايجو عندهم عالي وياخدوا دورات تنمية ذاتية، والدورات دي بتدمرهم. طب اقول لك على سر تاني، اللي عنده ايجو القرآن هيدمره. يلا يا ستي. هذه الكلمة قوية. قولي بس ليه. انك تشرح لي، لانه كلش يعني المتابعين كلش انترستد، تشرح لي شلون يدمرنا الايجو، هقول لك. وليش الايجو مرتبط. سوري انا متحمسة، ما اعرف ماشي، اذا صوتي اتفضلي عالي براحتك. مليحة. لا لا، حلو. شلون يدمرنا الايجو، وليش الايجو مرتبط بتجارب الالم؟ حاضر. لانه كمية الرسائل من البنوتات الحلوات والشباب اصحاب التجارب المؤلمة كثيرة، فهم انترستد كلش شلون نربط الايجو بالتدمير، انه شلون يدمرنا وليش مرتبط بتجارب الالم. نعمل مثال عملي. اوكي. يلا، قولي لي انت غبي. ما اقدر. شفتي بقى؟ انت ذكي.
شفتي؟ لا ما قولي انت اقدر، غبي، لا قولي بس ما كلام. ما اقدر اقول لك. طب قولي، لا قوليها، انا بقول لك قوليها. شفتي؟ انت مو حلو. لا قولي انت اقدر غبي بس. زي ما انا قلت لك كده. يلا يلا. شفتي؟ اسمعي هذا الكلام شايب وقوليها. الايجو مالتي. I believe in you. انت مو بس غبي. طب قوليها، لا بس قوليها. Are you sure؟ يلا اه. خلي غمض عيني. انت غبي. حلو جدا. السؤال هنا بقى، لما انت تقولي الكلمة دي هل ايوه. معناه ان انا غبي؟ لا طبعا. طب سؤال تاني، هل معناه ان شكلي كده بقى وحش قدام الناس وسهير فضحتني على الملأ وعلى اللايف؟ تعتمد على انت شلون استقبلتها. في لا، ناس يستقبلها هيك، ما بس ده اللي انت بتكلم فيه. يمكن منتصر عن عن الايجو الله وما عليكي، ثانية فارقه واحدة بقى. وياك شنو. ما انا قلت المثال ده عشان ندخل عملي. لو انا شايف ندخل ان عملي. انا عبد من عباد الله، بيحاسبني ربنا على الاعمال اللي بعملها، وربنا مطلع عليا وعارف ان مفيش حاجة اسمها غبي ولا ذكي، ده مصطلحات بشرية اتعملت، عشان كده مش هتلاقي كلمة غبي في القرآن ولا كلمة ذكي في القرآن. حلو كده؟ اللي احنا بنستخدمها كذكاء، في حاجات ذكية، حاجات لها معنى مختلف تاني. خلاص؟ وبالتالي انا النهاردة لما انا ابقى شايف انا الحقيقي، عمري ما هتألم. ليه؟ لاني شايف ان كل انسان حواليا عنده وجهة نظر مختلفة، فهو بيقول اللي هو شايفه، وده مش انا، فهبقى رايق. قال شلون يضبطوها المتابعين؟ ما هي محتاجة تدريب، ان انا دايما اسأل نفسي سؤال، انا مين؟ لما الاقي نفسي مهتم اكتر، لان خلي بالك الايجو مشكلته، خليني اقول معلومة صغيرة الاول كده، ان لما انا ابقى واعي انا الحقيقي، فانا اقرب اتصال بالله سبحانه وتعالى. انت عارفة ان اقوى صح. انواع المديتيشنز اللي انا درستها على ايد ناس ممكن يكون ما يعرفوش حاجة عن الدين، كان اسمه I am. I am. I صح am. اعرف هذا المديتيشن. معايا؟ وين داير لا. وين داير، ديباك تشبرا. ان انا صح. بس وانا بقول I am بفلتر، انا اقصد مين ب I am. I am هو انا جسمي؟ نو I am. طب انا مين؟ انا لبسي، انا شكلي، انا علمي؟ لا لا لا، واقعد ارجع I am انا مين، لغايه ما ارجع لانا الحقيقي. لما ارجع لانا الحقيقي، الطاقه بتاعتي بتبقى في اعلى حالاتها، انا بمتلك طاقه تحرك الارض من مكانها. الشيطان شغلته بقى يلعب في الحته دي، فيخليك تشوف نفسك اي كلام وتحط احكام سلبيه عليك، فالتأنيب يعلى، فتبدأ تحقر من ذاتك. ودي حته خطيره وقع فيها ناس كتير، عشان كده يمكن قلتها مره قبل كده، ان بداوا يسمعوا الكلام الديني ويتفهم بايجو. يعني في حديث مشهور، رحم الله امرئا عرف قدر نفسه، تلاقيهم بيقولوا كده، يا اخي انت شايف نفسك كده ليه؟ رحم الله امرئا عرف قدر نفسه، ويعمل لك كده. فانا بقول لهم لا، رحم الله امرئا عرف قدر نفسه. انت قدرك عالي قوي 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 قوي، انت قدرك ان ربنا خلى الملائكة تسجد لك، فانت قدرك عالي، بس ده انت الحقيقي، مش انت اللي ابن فلان ولا من العيلة الفلانية ولا المستوى الاجتماعي فلاني ولا الوظيفة الفلانية، لا. فلما انا اكون واعي انا الحقيقي، وفي تمرين تاني بعمله، بنقول لهم كده يلا كله يغمض عينه، يركز معايا في التمرين العملي ده عشان تدرك انا الحقيقي. غمض عينك وخد نفس عميق، وانت بتتنفس راقب الهواء اللي في الرئتين، وطلع النفس بالراحة. كمان مرة، خد نفس عميق وراقب الهواء اللي بيدخل الرئتين، واسأل نفسك سؤال كده، هو مين اللي بيراقب؟ ده انت الحقيقي. صح. ايه ده؟ ده مختلف خالص عن اللي انا ببص عليه، شكلي، جسمي. لما انا اغمض عيني واخد النفس، ببقى انا اللي براقب النفس، ده انا الحقيقي. وده اللي المفروض اكون ببحث عنه وبركز على تزكيته وتنميته. وده طيب. اللي الشيطان بيدمرنا وبعدنا عنه، او المعلومات السلبية او الافكار النيجاتيف، او ان انا انشغل بشكلي والكلام ده كله، فبضرب الثقة وبلخبط الدنيا. لما انا اعي انا الحقيقي، ايه اللي هيحصل؟ هفضل طول الوقت
دي بنسميها، يمكن اعملها في كورس قوانين الاستحقاق، هبقى بينطبق عليا نعم العبد، ان انا ابقى واعي ان انا عبد طول الوقت، ان انا في تمام. اختبار، ان انا في رحله ارضيه رائعه، مش اختبار بالمعنى السلبي اللي بيتقال في الموروث، لا، ان انا في لعبه جميله ممتعه. فانا هقولها مثال تاني. لو انا بلعب جيم يا سهير، مم. اللي ناسي هو الحقيقي بينسى ان هو اللي قاعد ماسك الجويستيك، صح. ويتوهم ان هو الكاركتر او الشخصيه اللي في الجيم. صح. لكن عايز اقول له دايما خليك فاكر ان انت مش اللي في الجيم. يعني انا مش احمد عمارة الشخصية اللي قاعدة قدامكم، لا لا لا، انا عبد من عباد الله، ربنا ادالي الجسم ده اللي بيتغير كل سنة، فكل فترة خلاياي بتتغير، فجسمي وانا طفل غير جسمي وانا مراهق، غير جسمي دلوقتي، غير جسمي وانا عجوز، بس هو انا واحد، انا في كله، وانا اللي بعمل صح. بس الاختبار. تتذكر دكتور، من أعتقد أني أو كثيرين من دخلوا التنمية البشرية تعلمنا أهمية الأفرميشنز أو التوكيدات، صح. اللي هي أنا رائع، أنا جميل، ثانية واحدة بقى، أنا ناجح، الله أنا عليكي، أنا. ثانية واحدة. هذه شنو؟ بدنا نطور إيجو؟ ليه؟ لا، ليه في الافرميشنز لازم اقول I am كذا، لازم اقول انا؟ ليه؟ الحقيقية. عشان ارجع نفسي الحقيقي. بمعنى، ما هو انا الحقيقي، انا الحقيقي ما عندي قدراتي غير محدودة، ربنا حاططني، وكلمة غير محدودة ان ما حدش يقدر يعرف هي قد ايه، مش معناها مطلقة. خلاص، لما اقول غير محدودة ان مش قادر اعرف حدودها ايه. لان في برضه بعض الناس اللي بيفهموا سلبي، يقول لك ايه ده قدرات غير محدودة ليه، هو انت اله؟ يا عم انا بقول لك غير محدودة، ما قلتش مطلقة، يعني ما اقدرش اعرف زين. نهايتها فين. حلو كده. زين. فانا لما حلو. اقول بقى انا قوي، فبستشعر انا الحقيقي ربي خلقني قوي، مش مستني حد يديني قوة عشان ابقى قوي. ساعات بقول للناس اللي بيروح يلعب جيم عشان يبقى قوي، ده بيخدع نفسه وبيبقى واقع في الايجو والذات المزيفة. يقول لي يعني ايه؟ اقول له انا رايح العب جيم لاني قوي اصلا، ولان انا قوي فانا رايح انفق من القوة اللي ربنا مديها لي، فكل ما انفقت قوة هيجي لي قوة اعلى، فانا رايح لاني قوي مش عشان اكون قوي. تدري دكتور، حتى اللي يروحون مستشارين إذا هم أوبيز أو ناصحين كثير، ويروح مستشار حتى يعالجه نفسيا، يعالج الشره العاطفي، يقول له أنت ما تقدر تنزل إذا ما تحب نفسك صح. الحقيقية. صح. يعني إذا أنت رايح الجيم وأنت كاره شكلك لأنه الناس ما عاجبهم، ما راح تقدر تنزل. ما هي دي الصورة الفيك بقى. مم. عشان كده لا يمكن انسان، ودي احنا عشان كده لازم بنقول لازم تنسف الايجو. لما هتنسف الايجو إزاي؟ مش إزاي؟ هتلاقي. حاضر، حلو. هقول إزاي؟ عملي بعد شوية، بس عايز اوضح الحتة دي. لما هتنسف الايجو مش هتلاقي صورة فيك، فانت الحقيقي هتظهر. ولما تقول انا ساعتها هتبقى واعي انت بتقول انا ليه. حلو كده. مم. طيب انسف الايجو أوكي. ازاي؟ انت عارفة إزاي؟ ان اول طريقة لنسف الايجو ان انا اوقف الانتقاد والسخرية النهائي لاي بشر إن كان. ولو ما قدرتش تعمل كده تعرف ان الايجو اللي مولع، لان الايجو خلي بالك الايجو بيعيش على الصورة الفيك، ان انا احسن، انا افضل، انا كذا. فببدأ لازم خلي بالك من علامات الايجو ما يعرفش يقعد هادي من غير ما يحارب حاجة. من علامات انا دكتور، الحقيقي معناته على اللي ان انا نشوفه في حالة. بالسوشيال ميديا ناس عايشة حتى تدخل تنتقد. صح. ما هو عشان ما هو لو ما سيء انتقدش مش وجيد. هيعرف يعيش. معناته احنا امام مرض منتشر، صح. وانا هقول تضخيم معلومة الايجو. خطيرة. انا قلت من يا شوية انا الحقيقي عندي طاقة رهيبة ممكن تحرك الارض حرفيا من مكانها معايا. ولو دخلت في الايجو الطاقة بيحصل لها تدمير وبتبدأ تقلب عكس. فدايما بنقول ان الانسان لو هو عايش بالايجو، وركزوا معايا اللي تسمعوني كويس جدا، هتلاقيه دايما بيجذب عكس اللي هو عايزه. دايما الدنيا بتمشي سلبا، ودايما كل ما يعوز حاجة بتضيع، ودايما اكتر حاجة هو عايزها هي اكتر حاجة بعيدة عنه، لانه متعلق بيها وشايف ان انا بسبب الايجو لما هتجيلي هبقى انا.
فانا شايف نفسي مش حلو. انا لانها لسه ما جاتش. اوكي، معناته هسه انت ربطت بين الالم والايجو. ليش يصير الالم؟ صح. خلينا ناخذ امثله عن مثلا المشاكل العاطفيه. تمام. مثلا الم الحب ممتاز. يبقى ويا مبدئيا الشخص فتره طويله. حلو. زين، هذا مبدئيا شنو؟ هقول لانه لك حب، لأن هو حس باتصال روحي، والاتصال ما استمر. لو هو عنده ايجو يقول اني هذه كانت موجوده بحياتي، او هذا كان موجود بحياتي وكان شويه يعني لي شيء. مره كنا بناخد دوره عن الحب 2012 تقريبا او 11، ودخل المحاضر قال لنا جمله انا اعتبرتها مش قلم على وشي، شلوت على خلقتي. اه والله. وكانت بدايه النسف للموروث اللي كان جوانا ده. قال لنا قصه صغيره جدا بس خطيره. قال لنا مره شو واحد قال؟ دخل مطعم احد الحكماء، فلقى واحد ماسك فرخه وعمال ياكل بقى، معموله كده بقى ايا كان بقى بالدمعه ولا بالصوص والكلام ده، وعمال ياكلها بنهم ومستمتع. فبيقول له هو انت بتاكلها كده ليه؟ قال له انا بحبها قوي. قال له بتحب ايه؟ قال له بحب الفراخ. قال له ما بتاكلش لحمه؟ قال له لا لا انا بحب الفراخ. اما يقول له اللي بيحب حاجه بياكلها. انت لو بتحب الفراخ كان زمانك مربيها وبتاكلها مش بتاكلها. صح، اذا يحب نفسه. الله عليكي. اذا انت هو يحب بتحب نفسه، يحب نفسك. شعوره بهذه العلاقه. دي انانيه. انت بتحب نفسك، ولان نفسك بتستمتع وهي بتاكل الفرخه دي، فانت وهمت نفسك وقلت انا بحبها. وده اللي بيحصل في الله، العلاقات اليومين دول، ان هو معناته الحب الحقيقي هو منح الحريه. الله عليكي، ان انا قاعد مع شنو واحده هذا خلص وواخدها انتهى وعمال اللايف امصها هاي. واقول انا بحبها. لا، انت بتحب نفسك. واقول لك دليل، هقول لك دليل اللي بيحب نفسه ليه. اي قولي لي كلمه بحبك. عايزها تقول لي بحبك عشان احس بنفسي، عاوزه ترى يقول لي المرأة نفس بحبك الشيء، عشان احس بنفسي. ولو نفس ما الشيء اتصلش المرأة. بيا ممكن اولع فيه. ثانيه واحده بقى، ولو بص لغيري هقطعه. فين الحب ده؟ ده انا هذا باكله. حب للنفس. ايوه، دي انانيه مزيفه. ده الانا المزيفه بقى. الانا المزيفه بتتخدع بعمليه الحب دي، وبالتالي بكون بدمر اللي قدامي حرفيا وانا شايف نفسي لا. وتحصل الغيره بقى وكل البلاوي اللي بنسمعها اللي فيها سلوكيات سلبيه دي. فهمتي اقصد ايه؟ طيب عند هاي النقطة اوكي، فهمنا انه المفروض الحب يكون حرية. اوكي، المفروض احنا نراقب نفسنا، هل احنا نحب هذا الشخص؟ لو نحب نفسنا ونحب انه هذه العلاقة توفر لنا شيء ما. تمام. اوكي، حلو. فهمنا هذه. في احد الكتب لستيف هارفي اسمه Act like a lady, think like a man. يا ريتك ما كنتي قلتي فكري الاسم مثل عشان لو الرجل. اتخبطت اخبط براحتي في المعلومه مش في الشخص. اي طيب. اسم الكتاب فكري مثل الرجل وتصرفي مثل المرأة. تمام. Think like a man. يتحدث عن أهمية الإيجو بالنسبة للرجل، وش قد هو الإيجو قوي عند الرجل، بحيث ممكن الرجل يترك المرأة إذا مست الإيجو مالته. وأنت مثال، في شخص كان عنده مشاكل بالشغل، فجأة ترك شغله، وكانت الزوجة تنفق، تمام، بس كانت بدل ما توقف وياه بهذه التجربة صارت تذكره إنه هي مسؤولة بالبيت، صارت تذكر هذا الشيء أمام الناس، فانجرح كثير لدرجة ما قدر يستمر. حتى طيب. من صار عنده شغل وهو عنده أولاد بس ما قدر يستمر. حاضر. لأنه مست الإيجو الذكوري. معناته في إيجو ذكوري مو شرط يكون نيجاتيف أو سلبي. لا خليني بس عشان تبقى الرؤية واضحة، ان الايجو هو ان انا انسى انا الحقيقي واركز على انا الفيك. حلو. فدي بقى ليها سمات بتظهر عند الذكور مختلفة عن سمات ظهورها عند الاناث. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو النهاردة الراجل شايف مراته وحشة وبيقول لها انتي وحشة، هيدمر لها الايجو بتاعها ومش هتكمل معاه. ما هو كده دمر لها الايجو برضو، بس الايجو في ظهوره الانثوي. تمام.
لو هي شافته بيبص على غيرها بتضرب الايجو عندها فتتجنن. هو مم. الايجو لما يظهر عند الراجل ان انا عايز يبقى انت تشوفيني واو وانا اللي مفيش بعدي وما تقوليش لا وما تناقشنيش، ما ده ظهور الايجو عند الراجل. مم. وبالتالي هما في الحالتين ايجو، بس ليهم سمات بيظهر عند الرجاله وبيظهر عند النساء. احيانا بيظهر عند الراجل في القسوه، في الشده، في الضرب، في السيطره، عشان احس نفسي. تقول لي عايز اروح في حته اقول لها لا، ده ايجو. مم. ليه؟ عشان احس بقى. لا وبعدين ايه بقى، في موروثنا الثقافي يقول لك ايه، هو انا يعني هكون باريال بتخرج براحتها وتيجي براحتها لازم اشكمها؟ ده ايجو رسمي. صح ولا غلط؟ اي ويحس صح بقى إيه؟ صح صح. شنبات. ما هو خلي بالك الايجو برضه شنب. ها، اللي عنده ايجو وشنبه طويل مستحيل يحلقه ولا يبقى ياي خيخه خرع، لانه صحيح شايف صحيح. نفسه بالصوره اللي بره. انا عاوز الناس تشوفني. انا والله مره جات لي جلسه، الراجل بيقول لمراته بقول لك ايه، تخرجي براحتك وتيجي براحتك بس اوعى حد يعرف، يبقى شكلي وحش قدامهم. لازم يعرفوا ان انا اللي بقول لك اوكي، ولما اقول لك لا يبقى لا، بس بيننا وبين بعض اعملي اللي انت عايزاه. شايف الايجو؟ عشان عيلتي تشوفني حمش واللي حواليا يشوفوني حمش، ما ده ايجو رسمي. وكذلك بس الانثى. معايا؟ صح. زين دكتور، تعتقد بهذا مجتمعنا آه، أي أفضل، أتعامل ويا الآخر على أساس إنه هو عنده إيجو وأني أداري شوية هذا الإيجو وأصير ذكية حتى لو أني منتصرة على الإيجو مالتي، لو أعامل الناس إنه كلها لازم بلا إيجو تصير، يلا الله مالي عليك، علاقة، اللي حلوة. عنده إيجو ما أتعامل وياه، اللي بلا خليني، إيجو أتعامل وياه. لا لا لا، اهو ده برضو من الايجو. عشان كده بقول لك هو ليفلز، الايجو ده مصيبه، وليفلز مم. درجات اللي مش واخد باله منها بيتدمر حرفيا. فركزي معايا عشان احنا قدامنا 7 دقايق، فلازم نكون مركزين في الفتره اللي جايه. ركزي معايا أوكي. ببساطه جدا وبسرعه. احنا بوعينا المادي لما نشوف بيبي ونشوف مراهق ونشوف شاب كبير ونشوف عجوز، احنا بوعينا المادي عارفين ان ده له سمات وده له سمات وده له سمات، صح؟ حلو حلو. فلما البيبي الصغير الاقيه بياكل ويوقع على نفسه بضحك، صح؟ صح. ده الانسان الواعي اللي ما عندوش ايجو، ان انا عارف ان كل انسان عنده سمات فبسيبه. اللي عنده ايجو لا، لازم البيبي يكون بياكل ما يوقعش. ليه؟ عاوزه يبقى شاب. يا عم هو لسه بيبي. وبالتالي اللي بيدخل بقى تنمية ذاتية ويكون لسه مش مدرك موضوع الايجو وموضوع الوعي، لا، انا عايز كل الناس تفكر ايجابي ما تفكرش سلبي. وبعدين ياي دول سلبيين، يا دكتور اعمل ايه، الوسط اللي عندي كله سلبي. بقول له ايه الهبل اللي انت بتهببه ده؟ امال دارس ايه ووعي ايه؟ أتذكر أني بلقاء لي في رمضان الفات ندمت على كلمة، ايه هي؟ صنفت قالوا لي منو الشخصيات اللي ما تحبين هواي تتعاملين وياها، فاستخدمت تعبيرين، الأول غلط والثاني صح. قلت منخفض الوعي، وهذا غلط لأن أنا دا قيم أني إنه وعي وهو منخفض، فأنا أعتذر للمتابعين لأنه حضروا اللقاء مالتي، بس استعاضيت بيها بعدين بكلمة الشخصيات اليقينية اللي تعتقد إنه أنت ما تقول أنت غلط وهم الصح. فأكرر اعتذاري عن هذا المصطلح اللي استخدمته، اولا منخفض احييك ان الوعي. انت بينتي خطأ ما عملتيه وطلعتي الصواب، وده الانسان لما بيعمله بيكون بيكسر الايجو اللي عنده، فده شيء رائع جدا واحييك عليه. صح. حته بس عايز اضيفها هنا، ان أوكي. انا هو ليه ربنا سبحانه وتعالى خلق البيبي؟ وركزوا معايا في التفصيل ده، هدي منظور فسيولوجي ثم منظور وعي نفسي بقى. البيبي لما بيتولد ليه ما يتولدش بيعرف يمشي على طول زي الحصان مثلا؟ الحصان بينزل بيمشي، صح؟ وبعض الحيوانات صحيح بينزل بيمشي على طول. صحيح صحيح. ليه البيبي ما يتولدش يعرف يتحكم في تبوله، يعرف ياكل لوحده؟ هو ربنا خلقنا كده علشان ناخد فترة في مرحلة، لأنه خلقنا أطوارا، وده أحسن شيء لينا، اللي مهما بحثنا ودورنا كل مرة هنكتشف روائع فيه. فلازم أنزل ببكي لما عاوز حاجة، معرفش أتكلم،
باخد لي شويه عشان اعرف اتحرك، ممكن اخد لي 6 شهور قاعد مكاني ما بتحركش الا بسيط، ثم ابدا امشي بعد سنه او سنه وشويه. المهم باخد خطوات لغايه ما اعرف امسك التبول بتاعي بعد كذا سنه. الوعي والنفس كده بالظبط. فشيء طبيعي من الفطره السويه ان الانسان يكون بيفكر سلبي وياخد مرحلته، هيستوي ثم ينتقل للي بعد كده. فلما احنا ندرس وندرك ان ده سلبي فنقعد نهاجم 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 ولا وياي واعوذ بالله، احنا بندمرهم واحنا مش واخدين بالنا. كاني بالظبط جايب طفل صغير ولما تبقى على نفسه ضربته وعايزه يبقى يمسك نفسه، انا هدمره كده، هجننه. اي وبالتالي من علامات دكتور، الوعي، اخر شيء هقول بس الحته اخر دي، شيء من علامات الوعي الانسان الواعي هو اللي لا يمكن يتحرك جواه ذرة حزن او الم او معاناة رغم انف كل اللي حواليه. كل مستويات الله. الوعي انا بكون سعيد معاهم. ابقى مع صح الطفل طفل، ومع صح الكبير كبير، ومع الانسان الراشد راشد، ومع اللهبة لهبة، لو بنضحك مع بعض. صح، المفروض هيك. زي ان انا لما زين، اشوف الطفل، مراقبة معلش دي واحده بس، الايجو. زي ما انا اشوف الطفل اقول له حبيبي تعالى هنا، كوجي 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 تعالى، واتكلم معاه كده، ما انا كده بقيت زي وعيه. لما انا اشوف حد بقى بيتكلم سلبي اتكلم معاه سلبي، يقول لي على فكره البلد ملخبطه والدنيا بايظه وكورونا والاسعار، اقول له صدق فعلا معاك حق، وفعلا الحياه ملخبطه وكذا، بس المفروض نعمل ايه بقى؟ نقعد نعيط ولا نقعد نفكر كذا؟ يلا نفكر معايا نعمل، وابدا اخده من الحته دي واطلعه اللي انا عايزه. مش صح لا انت سلبي وانت كذا وابدا ارفض. صح، اللي بيرفض ده لخبطه في الوعي. كلش حلو. اللي يهمني هسه اخر شيء دكتور، مراقبة الايجو، شلون تحمينا من الالم حلو قوي. مراقبه بالمستقبل. الايجو، خلي بس بالك احنا ايه عرفنا رايك؟ الايجو، وان شاء الله اه، يكونون المتابعين. على فكرة تحية لمتابعيك ايضا، لان تحيه لكل احنا متابعين استاذ سهير ومتابعيني وكل الله الناس الرائعين يسلمك، في كل حته، ربنا يوفقك يا رب ان الله شاء الله. يحفظهم، تحياتي لاهل مصر، ولكل كثير الناس اللي عندك من بيسمعونا في مصر. كل البلاتفورمز على فيسبوك ويوتيوب وانستجرام، وكل الناس اللي بنحبهم دايما، ورمضان كريم عليكم. هقول سريعا لان معانا دقيقتين ونص. اوكي. الايجو من اروع نعم ربنا، ان هو بيضمحل ويتلاشى اول ما تراقبه، بيفقد قوته. الله. عشان كده هو بيشتغل على ان يخليك ما تاخدش بالك منه. فكل ما قعدت وسألت نفسك سؤال، هو اللي عملته ده كانت نيتي فيه ايه؟ كانت رؤيتي فيه ايه؟ بنفخ الايجو بتاعي وبنفخ القيمة الذاتية، ولا القيمة الفيك، ولا القيمة الحقيقية؟ بنفخ الزينة بقى، يا ربنا سيف في القرآن زينة الحياة الدنيا. بنفخ الزينة ولا بنفخ القيمة الحقيقية؟ بنفخ شهوة ولا بنفخ قيمة؟ لأن الشهوة عكس القيمة، تعلى القيمة تتنسف الشهوة، تعلى الشهوة تتنسف القيمة. فكل ما بدأت تراقب انا دلوقتي شايف نفسي عمال البس عشان يقولوا عليا الواو الشيك المعرفة، اقفش، انتبه ليه. مجرد انتباهك هيعدل السلوك على طول. انا النهارده شايفه نفسي عمال البس، يعني بعض البنات يعني وركزوا معايا كده، يلبس المحزق وطالعه مخنوقه عشان يبقى شكلها قدام الناس، فهي جوه هي الحقيقيه مولعه بس عشان يبقى شكلها حلو. معايا؟ طب لا، ثانيه واحده كده، هو انا كده عمال اعزز مين؟ وركزوا معايا، كل دقيقة بعزز فيها الايجو انا بجذب شيء سلبي لحياتي. الايجو بيجذب العكس. انسف الايجو، تعيش سعيد مستمتع على الدوام ان شاء الله. حلو معانا نص حلو. دقيقة. نص دقيقة؟ أشكرك بس هواية دكتور، يعني ما ينشبع، وكنت أتمنى لو نقدر نمدد. أحبك هواي من كل قلبي، وأشكرك على هذه وانا المعلومات. بحبك جدا وبحب كل العراقيين، ربنا يخليك يا رب، ويا رب تكون حلقة مفيدة للناس، الله وان يحفظك. شاء الله تكونوا سعداء مستمتعين، تنسفوا الايجو وتعيشوا انا الحقيقي مش انا المزيف. شكرا، وشكرا شكرا جزيلا، للمتابعين العفو، كلهم. شكرا جزيلا، مع باي. السلامة، باي باي، مع السلامة.